السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، كل اخواتي وحبايبي الغاليين. يا رب تكونوا في احسن حال وفي اتم صحة. النهاردة ان شاء الله كده حابة اعمل معاكم اكلة حلوة وبتبقى خفيفة ومش مكلفة، ومعظم الوقت ولادنا يعني بيحبوا يشتروها من محلات بره، والاكلة دي يعني مشهورة عندنا في مصر. النهاردة اعمل معاكم الحواوشي بطريقة سهلة جدا، ان شاء الله تعجبكم. اول حاجة هنا ادي الخلطة بتاعتي بقى اللي هعملها للحواوشي. معايا هنا نص كيلو من البصل مقطعه بالشكل ده كده. هنزله في الكبة. طبعا انا هعمل نص كيلو من اللحمة، فهاخد قصاده نص كيلو من البصل. لو هتعملي كيلو لحمة هتاخدي قصاده برضو كيلو. وهنا نزلت معاه طماطمايه مقطعه بالشكل ده، وده فلفل حامي، الفلفل اللي هو الاحمر، يعني حته صغيره كده للناس اللي هي بتحب الطعم السبايسي او الطعم الحراق. ونزلت كمان قرنين من الفلفل الرومي وثلاث فصوص من الثوم، وخدت ده كله كده في الكبه فرمته فرم ناعم زي ما حضراتكم شايفين كده. وهنا بقى هضيف اللحمه بتاعتي زي ما قلنا. انا هعمل نص كيلو من اللحمه، العلبة من ربع كيلو طبعا. واللحمة لازم يبقى عليها حتة دهنة كده مفرومة، ولو عندك حتة ليا ممكن تفرميها عليها تبقى أفضل. بتدي الحواوشي ريحة حلوة قوي. وهنزل التوابل بتاعتي، شوية ملح وفلفل أسمر وشوية كمون، وكمان معايا معلقة من البابريكا ومعلقة من السبع بهارات. وكمان هنا هضيف عليه معلقة من البيكنج باودر عشان يخلي اللحمة يعني تبقى مفرودة كده معايا وما تكشش. وبدأت بقى أعجن الحاجات دي كلها كده، اللحمة مع باقي المكونات، وسبتها في التلاجة حوالي تلت ساعة. وبعد كده بقى هنا أنا هحشي الحواوشي بقى. أنا جايبة عيش من اللي هو العيش البلدي أو العيش اللي هو بتاع الطابونة. ممكن برضو تحشي العيش الشامي برضو، يعني إن شاء الله أجربه مرة برضو معاكم يبقى حلو قوي. فتحت بقى الرغيف بالشكل ده كده، وهبدأ بقى احط الخلطة بتاع الحواوشي. بصوا بقى انا بعمل كورة بالحجم ده كده، وباخدها وببدأ افردها في الرغيف كله. لو عايزة تزودها عن كده برضو ده براحتك. طبعا بالكمية دي هو عمل معايا 10 أرغفة. والوجبة دي كده الكمية دي تكفي ل4 أفراد 5 أفراد، تبقى وجبة مشبعة يعني الحقيقة. وهنا هو انا جبت الجريل بتاعي بقى ونزلت فيه كده شوية زيت، والزيت سيبته لغاية ما سخن. وبعد الزيت ما سخن كويس قوي نزلت فيه الرغيف اللي انا حاشياه، وهديت النار، يعني خليت كده نار متوسطة. ليه؟ عشان النار لو عالية هتحرق الرغيف من بره، واللحمة معايا مش هتبقى مستوية كويس. فمن الافضل ان انت تعمليه على نار متوسطة. وممكن على فكرة يعني مش لازم تعمليه في جريل، ممكن لو ما عندكيش ممكن تعمليه على صاج اللي هو بتاع الفرن بتاع البوتاجاز، او ممكن تعمليه في صينية ألمونيا او في طاسة بيبقى حلو برضو. وبفضل بقى اقلب الرغيف من هنا لهنا كده لغاية ما اتأكد ان اللحمة استوت. والرغيف ارمش من بره كده، شوفوا محمص كده من بره، واتأكد برضو ان اللحمة مستوية. والرغيف بيبقى واخد معايا اللون ده كده، وما بياخدش معاكي وقت وبيقضي معاكي اليوم. ادي الحواوشي بتاعي اهو، بسم الله ما شاء الله. يعني احنا مش هنقول زي بتاع بره بالظبط، بس حاجة نظيفة بقى، وضامنة ان انتي حاجتك غسلاها كويس وعارفة انتي حاطة فيه ايه، وعارفة اللحمة اللي انتي حطاها وعاملاه ازاي. فبيبقى اضمن طبعا. وادي رغيف الحواوشي بتاعي اهو.
ما شاء الله. بصوا اللحمة مستوية وكان جميل جدا. وطبعا انا قدمت معاه سلطة طحينة. لو عندك بقى يعني جرجير، عندك بقدونس خضرة، ممكن تقطعيها جنبه كده. ممكن كمان لو مخلل او فلفل، او يعني فلفل حراق اللي هو المخلل. اتمنى يكون الوصفة بتاعتي عجبتكم. واللي عجبه الفيديو اتمنى لايك حلو واشتراك في القناة، تنوروني. والأ